صباح الهنا البنات، أزول عليكم، ان شاء الله تكونوا bien، ان شاء الله تكونوا ملاح. اليوم خياتي حنديرو ماشي هذا، جيبي الفلفل الحمر اللي شريتو في ال Monoprix. اليوم خياتي البارح انا شريت les épinards وانا طلعت لتيفريت، تيفريت قدام كازيرنا، شريت هادوما وشريت les épinards، بصح طيبناهم في الليل وانا درك نقشروا لهم الثوم. وشريت 20,000 فلفل الاحمر، هذا شريته باش خياتي نديه معايا لفرنسا. déjà نحيت حبيبات باش ما نسحقو نجي جبتو طبسي هكا صغير وجيبي هنا ونديرها بالزيت قبايل خياتي. voilà نديرها بالزيت قبايل، voilà مع الثوم هذا ما كان وحبه طوماطيش، ونديرها فلفل هدايا، نديرها بفلفل هدايا. شوفوا الفلفل يتباع عندنا ال Monoprix تاعنا قدامنا، هذا هو. voilà ندير لهم كي شغل الدرسه خياتي. voilà دوك تقشرهم لي كاع. وهذا شريته تاني في تيفريت، شريتهم راهم دارتهم في les sachets. الكزبر بلدي يا خياتي، الكزبر مليح. ولا الاخر هدايا 7000 الوحدة، جبت 3. وهذا طوماطيش تاني تاع البحيرة تاع بوحمزه، اللي يعرف بوحمزه لقيتو في تيفريت، جابوه في الكاميونات يبيعوا فيه. voilà وهي ومن بعد طيب كسره، d'accord خياتي، obligé les épinards مع الكسرة. voilà حبوباتي دوكا يتقشر طوماطيش. voilà دوك تقشر طوماطيش وتزيد الاخر وتكرطها، تنحلها كاع الاخر هذا. بصح même هكايا بصح بنينه خياتي، بنينه كي شغل طوماطيش حره مليحة زعما تاع البحيرة. ولا هذاك السيد جابها من بوحمزه. دوك تغسلهم، غسلتيها ايه، زيدي عاودي لها، نسيتها بالتراب اكيد. شيلي هدايا وندير لها كاع هذه خياتي باش تجي بنينه. ومن بعد بالك دير شوية بطاطا قليان خياتي، بالك تخلطها للدراري، هما ما ياكلوش الحار، ماهمش ياكلوا الحار. voilà وما نديرلوش الماء فيها خياتي بزاف، ندير شوية برك، قسم ما يطيب الثوم قسم ما يطيب الفلفل، انا نحبهم حارين. وشريت الفلفل تاع القبايل، تاع فاش يقولوا له الفلفل تاع بلاد تاني، هذاك حبوبه شحال من خطره يجيبوه من فرنسا. شريت 2 كيلو، هذاك مليح، ماشي تاع عربايه، نقولوا تاع بلاد وتاع البحيرة. voilà حبوباتي، voilà حبوباتي donc ها هو les épinards. الفلفل انا عطيت لها 3، تغسلهم وتقطعهم صغار مع الاخر طوماطيش هاوك واجد، ونزيدو طوماطيش، نزيدو الفلفل الحمر وطوماطيش باطا شوية، و voilà وزيت زيت بلديه، نديرها بالزيت بلديه خياتي. voilà وتمقله، ومن بعد ندير لها كاس ماء، ومن بعد ندخلها لداخل الطيب. ما ندير بطاطا ما ندير والو، هما اللي حبوا يقليو البطاطا يديروا بطاطا الدراري اللي ما ياكلش الحار. شريت البارح خياتي بركوكس، شريت كيلو بركوكس باش نديه معايا 18,000 الكيلو. مزالني الثوم 40,000 كيلو، حنا عندنا غالية الثوم 4 اورو 5 اورو الكيلو، وزاد ماشي كيما تاع بلاد. قلت لكم شريت الحار هدايا، شريت 20,000 deux sachets كبار يعني، parce que هو déjà راه خفيف. هذا انا ندير الثوم، يجيب الثوم شباب. ساهل يطيب. البنات ما نسيتكمش الجدد والقدم، ان شاء الله تكونوا ملاح، تكونوا في صحة جيدة. انا البارح طلعت لتيفريت خياتي باش نصور، نسيت باش نخرج كواغط، داني وليد خالتي لتما في تيفريت، voilà الكازيرنا كيما يقولوا، لا تيفريت عقبنا من الكازيرنا. وجيبي كوكوطه، جيبي كوكوطه، voilà قلت لكم. ودرنا كيما يقول، رحنا la mairie تما خير، رحنا la mairie هذاك خير خياتي، ما عندوش غاشي. جداني وليد خالتي voilà. والفلفل عطيت لك 3 فلفلات، قطعيهم صغار، شتي مديت كلش، قطعيهم كاع صغار صغار وديريهم هنايا يطيبوا. ومن بعد يزيد يدي اختي تخرج كواغطها، voilà ندير هكايا فلفل الزيت بلديه، يجي بنين خياتي بالزيت هكايا. راني بعت باش نشري 10 لترات نديهم معايا خياتي. voilà وحنقلوهم. جيبي حبه جومبو باش هذا ديريه فلفل، voilà صدقي فيا جومبو حار. ديري لي حبه جومبو وشوية نحيتي طوماطيش باطا، قلت لك نحي، هي يابسة ماشي يابسة. راح ديري وحده، ندير شو ما نديروش الملح، ماشي كبيرة ياك. روحي c'est bon. voilà نروح نقلوها خياتي. بسم الله، نحي هادوما ونشعلو هكايا. راهو طافي. انتي نوضتي الحليب اختي، رقدت حتى انا عيات، ما شربت قهوة راحت دوك حليب ما حبش يشعل. انت محرقة، رواحي شعلي، انا مش موالفه هكايا. كاين تحت oui قلتي لي راح ندير ولا لا؟ انا تاعي تاع بلاد راه فريجيدير، انا تاعي تاع بلاد راه فريجيدير، تجبديه في congélateur انا درتو. اما لا ديري هنا الفلفل وهنا طوماطيش ندير شوية، وراهي مغرفه ندير بهذه، ندير شوية برك ها طوماطيش مليحة. ديرو كاس ما برك خياتي، بين برك ما يطيب الثوم والفلفل الحمر هذاك، هذا ما كان لازم نقصولو. وانا درت عطيني مغرفه هكا، نحي شوية للدراري ولا لا ديري لهم بطاطا ولا نخليه يتنقلى غير بالعقل الغطا تاعو حبوباتي. voilà نخليه يتنقلى هكا شوية. نحي الفلفل هذاك، قلت لكم ما ترفدوليش هذوك الطباصه، هذوك يتكسروا، هذوك الطباصه ما نديرهمش انايا. ولا حبوباتي ومع الاخر هذا هي. يجي بنين خياتي، علاه قلت لكم تاع البحيرة يجي هايل. ها. تجي حمراء. زيدي لي شوية زيت، زيدي لي شوية زيت، هما يحبوا الزيت، زيت بلاد شوية برك، زيدي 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 شوية. راح راح خلاص، كي يحبوا الزيت هكايا نخليوه هكايا يطيب. والدراري ديري لهم شلاطه، ديري شلاطه والبطاطا، ديري لهم les frites ولا ديري لهم une salade كيما جات. voilà حبوباتي، نخليه هكا يقلى شوية ومن بعد نزيد له كاس ماء. هاوك نزيد له كاس ماء ومن بعد نرجع لكم. voilà نزيدو كسره خياتي هاوك، بصح ماشي انا نعجن، سمحولي. زيدي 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 زوج، ديري ديري هكا، هاو زيدي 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 هذاك، زيدي باش يجيو زوج. voilà هاكاك، voilà يجيو صغار هكا على بالك. voilà حبوباتي نديرو زوج كسره، كسره شابه سميده هذه هاي مليحة. دير شوية زيت، شوية خميره، الملاح. voilà حبوباتي، والماء تاعنا سخون خياتي. بزاف مديش بزاف parce que هذا مالح. ديري السكر، منحبش السكر. c'est سخانه déjà، غير يحمر برك خياتي يولي حمر الكسرة. هذا ما كان. تجيب الماء، جيبي في كاسرونه، جيبي كاين الماء. الزيت زيدي شوية. راح يعني الكسرة الاخرى تيفيتاس ولا ما تحب الكسرة تاع الزيت. حنايا بكري في القبايل نطيبوها بلا الزيت، والله العظيم نطيبوها بلا الزيت خياتي. نحبوها هكاك surtout بالفلفل، تجي هايلة. donc برك اللي يحبوا الزيت هذا لازم تجي الزيت، لازم يجي. دير لك الماء. السميد مليحة هايلة. فرشتي لها ايه تزلق. هذه عربية عروسة اختي راهي تعجن الكسرة قبايل، راجلها يحب الكسرة القبايل، هما غير مطلوع في الجلفه، وهي راهي تعجن الكسرة تاع قبايل normal. والله غير كاينين نساء قبايل ما يعرفوا يعجنوها. خليها تتحط شوية. Voilà حبوباتي، من بعد تسقمها كاع خياتي، تزيد تعاودها تتحط برك شوية هكايا، ومن بعد تزيد تعاود لها هكايا، تغطيها برك، نغطوها. لازم نشري طراشن ولا خطره اخرى كي نجي نجيب كلش، والله العظيم نجيب طراشن، نجيب كلش الكبار والصغار. يلا حبوباتي نغطوها هكا ومن بعد تعاودها. Voilà حبوباتي، ودرك نروح لهذيك الاخرى. Voilà نشوفوها هاي كيفاش جات. Bien sûr طيبت، عطات واحد الريحة خياتي. انا درت لها كزبره، قلت لها جيبي، شريت البارح filet frites، شريت filet frites خياتي، كزبر ورقة، لقيتو 2000 فرنك الوحدة، وجبت زوج خياتي. درك هو يطيب هكا وانا ندير له هدايا من الفوق، حيكمل نحينا له كاع الماء خياتي، حيطيب يتجمر مع la sauce هذه تاع الثوم والفلفل، فهمتوني خياتي؟ Parce que انا ما بغيتش ندير له بطاطا ولا حاجة، هكا نحبوه هكايا حنايا، ماشي كيما كنت في داري لهيك في فرنسا نزينو بالزيتون، نزينو كاع، فهمتوني خياتي؟ كاين اللي يدير له الدجاج، كاين هنا والو خياتي، ناكلوه هكا صحي، هذا هو خير ما نخلطولو كاع حبوباتي، يجي بنين. Voilà يجي حاله هكايا، والكسرة تخليها شوية. Voilà حتى يطيب هذا خاوتي، parce que عندنا غير عندي غير الغاز واحد، الكوشة تاعي لقيتها تحبست، الكوشة تاع صغيرة هذيك اللي نطيبو فيها خياتي تحبست، روبو تحبس، كان ديتهم لبنت اختي ولا خوها سقمهم لهم، فهمتوني خياتي؟ واحد 4 سنين ما تحليش حاجة كيما طوموبيل، نوكا ما تحركيهاش هكايا يومين 3 ايام تنوضي الموتور خياتي. انا نشفى الطوموبيل تاعي كي كانت في المراحه هنا، كي نقعد الشهر هكا نديكوتي ولا ما نمسهاش، كانت يما مريضه الله يرحمها، عطيلي طبسي برك نوال. لا مدي من هادوك خير. Voilà قلت لكم خياتي والله بالسيف نحركها، فهمتوني؟ هذه هي، لازم واحد ممكن نخليها تطيب بالعقل هكايا مع الثوم والفلفل، تجي حارة بالزيت قبايل، تجي ما شاء الله خياتي. مش عندناش الضو اخرى، c'est pour ça جات الظلمة. مش عندناش الاخرى، جات الظلمة خياتي، سمحونا. Voilà حبوباتي درك نخليه يطيب غير بعقلو. Voilà نقصلو برك هكايا يطيب، وانا ومن بعد نتلاقى ان شاء الله معاكم حبوباتي كي طيب الكسرة هذيك، parce que عندنا واحد برك هدايا الغاز الكحل هذا ما كان اللي عندي، قلت لكم ان شاء الله نولي نبدلو ان شاء الله نشريو ان شاء الله. هذا ما كان خياتي، نخليكم بسلامه ومن بعد نتلاقاو ان شاء الله كي طيب الكسرة اطاب. شكرا حبوباتي، نرحب بالجدد والقدم ان شاء الله، ان شاء الله تكونوا ملاح، ان شاء الله تكونوا في صحة جيدة. اللي ما دارش j'aime يديرنا j'aime، اللي ديرنا abonner، وعلى بالي راكم معايا، ربي يحفظكم. نقول لكم نخليكم بسلامه، نتلاقاو من بعد، نحبكم لله. شكرا حبوباتي.